رجعنا تاني في فيديو جديد. أتمنى أنكم تحضروا الفيديو للنهاية إن شاء الله تلقوا فيه الجديد والمفيد. قبل ما أبدأ فيديو اليوم حابة أذكركم ما تنسوا اللايك والسبسكرايب عشان يصلكم كل جديد وتفعلوا زر التنبيه. طيب فيديو اليوم إن شاء الله حتكلم فيه عن مشكلة صحية شائعة اللي هي فقر الدم أو الأنيميا. طيب عندنا أنواع من الأنيميا بس أنا حتكلم عن فقر الدم، وحابة أقول التعريف بتاعه بصورة مبسطة مباشرة بدون أي مصطلحات علمية طويلة وشرح دقيق مباشر. فقر الدم هي نقص عنصر الحديد في الدم. طيب أهمية عنصر الحديد شنو؟ عنصر الحديد هو الناقل للأكسجين عبر الدم إلى خلايا الجسم أو أجزاء الجسم، تمام؟ فهو ناقل للأكسجين، وزي ما احنا عارفين الأكسجين هو الغذاء للخلايا، يعني أي خلية ما بيصلها في الجسم ما بيصلها أكسجين كفاية قد يؤدي إلى خلل فيها ويؤدي إلى تلفها، تمام؟ فالحديد هو ناقل للأكسجين. إذا قل عنصر الحديد معناه قلت كمية الأكسجين الواصل للخلايا، معناها حيكون في مشكلة صحية. مفهوم مبسط مباشر. طيب في مشكلة صحية أكيد عندها أعراض. طيب ما هي الأعراض؟ الأعراض هي برودة في الأطراف اللي هي اليدين والرجلين، صداع، ألم في الصدر، معه ممكن يكون معه صعوبة في التنفس، حكة في الجلد قد تكون، ألم في الأسنان، ألم في اللسان، ومعه ممكن تكون تقرحات أو مرارة في اللسان. عندنا مثلا صداع، ضعف الشهية، شحوب البشرة، عندنا ضعف وتساقط الشعر، تمام، والأظافر. دي الأعراض بصورة عامة. زيادة ضربات القلب في أقل مجهود، يعني الواحد طلع سلم نزل مشى مشوار بسيط بيحس بضربات القلب متسارعة. دي هي الأعراض، قد يظهر واحد منها أو قد يظهروا اثنين أو زيادة، بس هي دي الفكرة بتاعت الأعراض. طيب عرفنا المفهوم بتاع فقر الدم وعرفنا الأعراض، عايزين نعرف الأسباب. الأسباب لفقر الدم هي قد تكون عدم استهلاك وجبات غذائية أو عدم استهلاك كمية حديد كفاية في الوجبات، قلة امتصاص الحديد في الوجبات، وزيادة احتياج الجسم للحديد، تمام؟ دي هي 3 أسباب. طيب من هي أكثر فئة أو أكثر فئات عرضة للفقر الدم؟ أكثر فئة عرضة هم في الأولوية للأطفال، يعني في التوب الأطفال والرضع. عندنا النساء بيفقدوا الحديد بشكل شهري، بيفقدوا دم بشكل شهري وفي الولادة. عندنا تاني النباتيين، قد يؤدي إلى قد يحصل إنه يكون هم عرضة. ليه؟ لأنه وجباتهم هو وجبات نباتية، ممكن تكون غنية بالحديد، وممكن يكون من النوعيات الغنية بالحديد، أو ممكن يكون معاها ممارسات خاطئة قد تعيق امتصاصه، تمام؟ النباتيين نفسهم هم أنواع، دي حنجيها في حلقة تانية في أنواع للنباتيين، يعني مش كل النباتيين واحد. طيب عندنا تاني العمليات الجراحية اللي هي قد تؤدي إلى استهلاك كميات قليلة في الوجبات وعدم امتصاص، يفقدوا إمكانية الامتصاص للحديد. حلو؟ المتبرعين بالدم بصورة متكررة وبالتالي ما في تعويض، يعني يتبرع بدمه شهريا، هو بيحب يتبرع أو بيحب إنه هو يكون يشارك في الخير فيتبرع بشكل دوري. إحنا ما بنمنع، بس لازم يكون في تعويض عشان تقدر تدي دم في المرة الجاية والبعدها. طيب دي الفئات الأكثر عرضة. طيب عرفنا المفهوم وعرفنا الأعراض وعرفنا الأسباب وعرفنا أكثر فئة. طيب عايزين نشوف الحل أو العلاج يكمن في التغذية نفسها، اللي هي بين استهلاك مجموعات غذائية عالية بالحديد واستهلاك مجموعات غذائية بتساعد في امتصاص الحديد، والمكمل العلاجي اللي هو في شكل حبوب أو مكملات غذائية غنية بالحديد. هنبدأ في الأول اللي هي استهلاك مجموعات غذائية غنية بعنصر الحديد.
المجموعات دي عندنا ليها مجموعتين، تقسموا لمجموعتين: مصادر حيوانية غنية بعنصر الحديد ومصادر نباتية غنية بعنصر الحديد. المصادر الحيوانية الغنية بعنصر الحديد عندنا لحوم الأعضاء زي الكبدة والقلب والكلاوي. عندنا تاني اللحوم الحمراء والدواجن. عندنا تاني المأكولات البحرية. المجموعة بتاعة المصادر النباتية عندنا البقوليات، وإحنا تكلمنا عنها في فيديوهات سابقة فممكن أذكر منها العدس. عندنا تاني الخضار الورقية اللون أخضر زي الملوخية وزي الجرجير مثلا. عندنا تاني المكسرات. عندنا تاني شنو مكسرات. عندنا تاني الحبوب المدعمة بالحديد، تمام، زي الكورن فليكس مثلا. دي من المصادر النباتية. طيب عرفنا دي المجموعات اللي هي الغنية بعنصر الحديد. طيب عايزين نساعد على امتصاصها. المصادر او العناصر الغذائية اللي بتساعد على امتصاص الحديد في الدم هي انها تكون في مجموعات غذائية غنية بفيتامين سي. يعني في كل وجبة لازم نحرص انه يكون عندنا مصادر غنية بفيتامين سي عشان يساعد في الامتصاص، وبالذات اذا كانت الوجبة مصدر نباتي. المصادر الحيوانية امتصاص الحديد فيها سهل، بس المصادر النباتية بيكون شوية صعب، عشان كده بنسرع الامتصاص بتاع المصادر النباتية بأنه نستهلك معاها مجموعات غنية بفيتامين سي أو جيم. طيب المجموعات الغذائية الغنية بفيتامين سي أو جيم اللي هي مثلا في شكل فواكه، عندنا الحمضيات: برتقال، ليمون، جريب فروت، كيوي. ديل من ضمن المجموعة. يوسف أفندي أو يوسفي بيكون من ضمنهم، إذا أخذناه مع الوجبة بيساعد في الامتصاص. عندنا تاني من الخضروات، عندنا الخضار الورقية الخضراء، عندنا الفلفل الأخضر والملون. عندنا تاني الطماطم، إذا استهلكناهم في الوجبة بيساعد في امتصاص الحديد من الوجبة، وبالذات إذا كانت الوجبة مصدرها نباتي. حلو؟ طيب عندنا معوقات، يعني عندنا حاجات بتمنع امتصاص الحديد، بالذات إذا كانت الوجبة نباتية. إذا استهلكناه مع الوجبة بيمنع امتصاصها، اللي هي شنو؟ الأغذية المحتوية على الكالسيوم زي الألبان والحليب ومنتجات الألبان. عندنا تاني المشروبات والأغذية المحتوية على البوليفينول والتانين زي القهوة والشاي والشوكولات. دي لو أخذناهم مع الوجبة، وبالذات إذا كانت وجبة مصدرها نباتي، بيمنع الامتصاص وبالتالي الجسم ما حيستفيد منه. عندنا تاني الخضروات العالية بالأوكسالات اللي هي زي السبانخ والبطاطا الحلوة والبنجر. إذا أخذناهم مع الوجبة العالية بالحديد من المصادر النباتية ما حنستفيد من الوجبة، وبالتالي يعتبر بدون فائدة للجسم. تمام؟ فلازم نحرص انه ما نستهلك من المعوقات دي، وفي نفس الوقت نستهلك فيتامين سي عشان نسرع في الامتصاص ونستفيد من الوجبة. والأهم إنه إحنا لازم وجباتنا تكون زي ما قلنا منتظمة: فطور، غدا، عشاء، وجبات خفيفة بين الوجبات. نحرص في كل وجبة إنه يكون فيها من المجموعات العالية بالحديد مع فيتامين سي، مع المكمل الغذائي اللي هو في شكل مكملات غذائية غنية بالحديد والزنك والفيتامين سي إذا في توفرت، حلوة جدا. تمام. وفي المكملات اللي هي في شكل حبوب توصف بوصفة طبية، جرعات على حسب النوع، على حسب العمر. الجرعة بتختلف من شخص للتاني، اللي هو ذكر أو أنثى. الوضع نفسه إذا كان على العمر كمان تختلف الجرعات من شخص للتاني. طيب أي واحد بيشعر بالأعراض معناه هو عنده أنيميا؟ لا، لازم الفحص الطبي، لازم الواحد يعمل استشارة طبية وعلى أساسها يكون في فحص، وعلى هذا الفحص يتحدد إذا كان في أنيميا أو لا. ولازم يتفحص كمان مخزون الحديد اللي هو الفيريتين عشان نعرف إنه إحنا الدم ومخزونه الحديد ومخزون الحديد طبيعيين أو لا، وإذا ما طبيعي لازم أنا أزيد من الاستهلاك عشان يكون عندي مستوى بتاع دم طبيعي ومخزون طبيعي، لأنه المخزون ده هو بتاع الطوارئ. يعني زي كأنه تشبيهه الهيموغلوبين هو
رفوف في المحل، عندي فيها بضاعة، البضاعة دي هي الحديد، والفيريتين هو المخزن للبضاعة. فأنا لازم أتأكد إنه عندي بضاعة في الرفوف وعندي بضاعة في المخزن، عشان إذا نقصت من هنا أعوض من هنا بصورة بسيطة، يعني تشبيه بسيط لفكرة الهيموغلوبين ومخزون الحديد في الدم. طيب دي الفكرة العامة. عندنا مكملات زي ما قلت غذائية، برضو باستشارة أخصائيين التغذية ممكن تتوصف، بس هي ما بتكون مين حديد، لا هي بيكون فيها حديد بس هي فيها كل الاحتياجات، بالذات إذا كان ما في شهية مع نقص الحديد اللي هي الواحد ما بيستهلك احتياجه في كل وجبة. أتمنى إنه الفيديو يكون مختصر ومفيد، وصل الفكرة بصورة واضحة. إذا عندكم أي استفسارات، عندكم أي اقتراحات، عندكم أي أسئلة حابين تسألوا، أتمنى إنه تكتبوا لي في الكومنت أو تراسلوني في الإيميل الموجود في الديسكريبشن، وإن شاء الله أقدر أجاوب على كل أسئلتكم وتساؤلاتكم واقتراحاتكم إذا حابين تدوني أي اقتراحات. وأهم حاجة ما تنسوا اللايك والسبسكرايب وتشاركوا الفيديو مع الأحباب والأصحاب عشان تعم الفايدة بإذن الله، وخليكم في رعاية الله وحفظه، ومع السلامة.